مهرجان العالمين الجديدة كشف عن الأغنية الرسمية ليه. الأغنية دي غناء أمير يوسف ويارا داود، ومن ألحان وكلمات أمير يوسف وتوزيع محمود صبري، وكورال جمال فتحي وعبد الوهاب الرفحي وأمير يوسف، ومن تسجيل طارق عليش، ومن إنتاج راديو النيل. كليب أغنية عالم خيالي ظهر فيها عدد كبير من نجوم الفن والرياضة زي ماجدة الرومي، كاظم الساهر، الهضبة عمرو دياب، الكينج محمد منير، وكابتن أحمد حسن، وكابتن ميدو، وفرقة المصريين، وفرق الفنون الشعبية والإعلامي شريف مدكور، ويجز، وفريق كايروكي، وحمزة نميرة. عالم خيالي فيه اللي بتتمناه، هتقضي وقت وعمرك ما هتنساه. السما عالية والبحر موجه رايح جاي، والجو يسحر ملهوش زي. عالم له حكاية غير أي حكاية، جمادان معدي ده العالم عالمين، وفي كل حتة هتلاقي متعة روقان وفرحة ما العالم عالمين. يلا نروح لعالم خيالي، فرحة طول اليوم وأجمل ليالي. تروحوا تلاقونا المتحدة معاكم هنا، جمال الدنيا في العالمين ومعاكم مهما كنتم فين. عينك تشوف إبهار وعظمة من كل حتة من العالم متجمعين. نفسك في إيه هنا هتلاقيه، المكان مكانك، المكان ده العالمين. يلا نروح.